فبأي آلاء ربك تتمارى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير والمؤتفكة أهوى فغشاها فبأي آلاء ربك تتمارى هذا نذير من النذر الأولى أزفت الآزفة أزفت ليس لها من دون الله كاشفة أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون صدق الله خالقنا العظيم